باسمكم جميعا أرحب بالشاعر الفرد محمود درويش لقراءة جدارية. وغابت في الممر اللولبي، أرى السماء هناك في متناول الأيدي، ويحملني جناح حمامة بيضاء صوب طفولة أخرى، ولم أحلم بأني كنت أحلم. كل شيء واقعي، كنت أعلم أنني ألقي بنفسي جانبا وأطير، سوف أكون ما سأصير في الفلك الأخير، وكل شيء أبيض، البحر المعلق فوق سقف غمامة بيضاء، ولا شيء أبيض في سماء المطلق البيضاء. كنت ولم أكن، فأنا وحيد في نواحي هذه الأبدية البيضاء. جئت قبيل ميعادي، فلم يظهر ملاك واحد ليقول لي ماذا فعلت هناك في الدنيا، ولم أسمع هتاف الطيبين ولا أنين الخاطئين. أنا وحيد في البياض، أنا وحيد، لا شيء يوجعني على باب القيامة، لا الزمان ولا العواطف، لا أحس بخفة الأشياء أو ثقل الهواجس، لم أجد أحدا لأسأل أين أيني الآن، أين مدينة الموتى، وأين أنا؟ فلا عدم هنا في اللا هنا، في اللا زمان ولا وجود، وكأنني قد مت قبل الآن. أعرف هذه الرؤيا، وأعرف أنني أمضي إلى ما لست أعرف. ربما ما زلت حيا في مكان ما، وأعرف ما أريد، سأصير يوما ما أريد، سأصير يوما فكرة لا سيف يحملها إلى الأرض اليابابي، ولا كتاب
كأنها مطر على جبل تصدع من تفتح عشبة، لا القوة انتصرت ولا العدل الشريد، فأصير يوما ما أريد، فأصير يوما طائرا وأسل من عدم وجودي. كلما احترق الجناحان اقتربت من الحقيقة وانبعثت من الرماد. أنا حوار الحالمين، عزفت عن جسدي وعن نفسي لأكمل رحلتي الأولى إلى المعنى، فأحرقني وغاب. أنا الغياب، أنا السماوي الطريد، فأصير يوما ما أريد، فأصير يوما شاعرا. والماء رهن بصيرتي، لغتي مجاز للمجاز، فلا أقول ولا أشير إلى مكان، فالمكان خطيئتي وذريعتي. أنا من هناك، هناي يقفز من خطايا إلى مخيلتي. أنا من كنت أو سأكون، يصرعني ويصنعني الفضاء اللانهائي المديد، فأصير يوما ما أريد، فأصير يوما كرمة. فليعتصرني الصيف منذ الآن، ويشرب نبيذ العابرون على ثريات المكان السكري. أنا الرسالة والرسول، أنا العناوين الصغيرة والبريد، سأصير يوما ما أريد. هذا هو اسمك، قالت امرأة وغابت في ممر بياضها. هذا هو اسمك، فاحفظ اسمك جيدا، لا تختلف معه على حرف، ولا تعبأ برايات القبائل. كن صديقا لاسمك الأفقي، جربه مع الأحياء والموتى، ودربه على النطق الفصيح برفقة الغرباء، واكتبه على إحدى صخور الكهف. يسمي سوف تكبر حين أكبر، سوف تحملني وأحملك، الغريب أخو الغريب. سنأخذ الأنثى بحرف العلة المنظور للنيات. يسمي أين نحن الآن؟ قل ما الآن، ما الغد، ما الزمان، وما المكان، وما القديم، وما الجديد. سنكون يوما ما نريد، لا رحلة ابتدأت ولا الدرب انتهى. لم يبلغ الحكماء غربتهم كما لم يبلغ الغرباء حكمتهم، ولم نعرف من الأزهار غير شقائق النعمان. فلنذهب إلى أعلى الجداريات، أرض قصيدتي خضراء عالية، كلام الله عند الفجر، أرض قصيدتي. وأنا البعيد، أنا البعيد، في كل ريح تعبث امرأة بشاعرها. خذ الجهة التي أهديتني، الجهة التي انكسرت، وهات أنوثتي. لم يبق لي إلا التأمل في تجاعيد البحيرة. خذ غدي عني وهات الأمس، واتركنا معا، لا شيء بعدك سوف يرحل أو يعود. وخذ القصيدة إن أردت، فليس لي فيها سواك. خذي أناك، سأكمل المنفى بما تركت يداك من الرسائل لليمان.
فأينا منا أنا لأكون آخرها؟ أينا منا أنا لأكون آخرها؟ ستسقط نجمة بين الكتابة والكلام، وتنشر الذكرى خواطرها. ولدنا في زمان السيف والمزمار، بين التين والصبار، كان الموت أبطأ، كان أوضح، كان هدنة عابرين على مصب النهر. أما الآن فالزر الإلكتروني يعمل وحده، لا قاتل يصغي إلى قتله، ولا يتلو وصيته شهيد. في الجرة انكسرت نساء الساحل السوري من طول المسافة، واحترقن بشمس آب. رأيتهن على طريق النبع قبل ولادتي، وسمعت صوت الماء في الفخار يبكيهن. عدنا إلى السحابة، يرجع الزمن الرغيد. قال الصدى: لا شيء يرجع غير ماضي الأقوياء على مسلات المدى. ذهبية آثارهم، ذهبية، ورسائل الضعفاء للغد. أعطنا خبز الكفاف وحاضرا أقوى، فليس لنا التقمص والحلول ولا الخلود. قال الصبا: وتعبت من أمل العضال، تعبت من شرف الجماليات. ماذا بعد بابل؟ كلما اتضح الطريق إلى السماء وأصفر المجهول عن هدف نهائي، تفشى النفر في الصلوات وانكسر النشيد. خضراء أرض قصيدتي، خضراء عالية تطل علي من بطحاء هاويتي. غريب أنت في معناك، يكفي أن تكون هناك وحدك كي تصير قبيلة. غنيت كي أزن المدى المهجور في وجع الحمامة، لا لأشرح ما يقول الله للإنسان. لست أنا النبي لأدعي وحيا وأعلن أن هاويتي صعود. وأنا الغريب بكل ما أوتيت من لغتي، ولو أخضعت عاطفتي بحرف الضاد تخضعني بحرف الياء عاطفتي. وبالكلمات وهي بعيدة أرض تجاور كوكبا أعلى، وبالكلمات وهي قريبة منفى. ولا يكفي الكتاب لكي أقول وجدت نفسي حاضرا ملء الغياب، وكلما فتشت عن نفسي وجدت الآخرين، كلما فتشت عن نفسي وجدت الآخرين، وكلما فتشت عنهم لم أجد أحدا سوى نفسي الغريبة. هل أنا الفرد الحشود؟ وأنا الغريب تعبت من ضرب الحليب إلى الحبيب، تعبت من صفتي. يضيق الشكل، يتسع الكلام، أفيض عن حاجات مفردتي وأنظر نحو نفسي في المرايا. هل أنا هو؟ هل أؤدي جيدا دوري من الفصل الأخير؟ وهل قرأت المسرحية قبل هذا العرض أم فرضت علي؟ وهل أنا هو من يؤدي الدور، أم أن الضحية غيرت أقوالها لتعيش ما بعد الحداثة، بعدما انحرف المؤلف عن سياق النص وانصرف الممثل والشهود؟
وجلست خلف الباب أنظر هل أنا هو؟ هذه لغتي وهذا الصوت وحج دمي، ولكن المؤلف آخر، أنا لست مني، إن أتيت ولم أصل، أنا لست مني، إن نطقت ولم أقل، أنا من تقول له الحروف الغامضات اكتب تكن، واقرأ تجد، وإذا أردت القول فافعل، يتحد بالضاد في المعنى، وباطنك الشفيف هو القصيد. بحارة حولي ولا ميناء، أفرغني الهباء من الإشارة والعبارة، لم أجد وقتا لأعرف أين منزلة الهنيهة بين منزلتين، لم أسأل سؤالي بعد عن غبش التشابه بين بابين الخروج أم الدخول، ولم أجد موتا لأقترص الحياة، ولم أجد صوتا لأصرخ أيها الزمن السريع، خطفتني مما تقول لي الحروف الغامضات، الواقعي هو الخيالي الأكيد. يا أيها الزمن الذي لم ينتظر، لم ينتظر أحدا، تأخر عن ولادتي، دع الماضي جديدا فهو ذكراك الوحيدة بيننا، أيام كنا أصدقاءك لا ضحايا مركباتك، واترك الماضي كما هو، لا يقاد ولا يقود. ورأيت ما يتذكر الموتى وما ينسون، هم لا يكبرون ويقرؤون الوقت في ساعات أيديهم، وهم لا يشعرون بموتنا أبدا ولا بحياتهم، لا شيء مما كنت أو سأكون، تنحل الضمائر كلها، هو في أنا في أنت، لا كل ولا جزء، ولا حي يقول لميت كني، وتنحل العناصر والمشاعر، لا أرى جسدي هناك، ولا أحس بعنفوان الموت أو بحياتي الأولى، كأني لست مني، من أنا؟ أنا الفقيد أم الوليد؟ الوقت صفر، لم أفكر بالولادة حين طار الموت بي نحو السديم، فلم أكن حيا ولا ميتا، ولا عدم هناك ولا وجود. تقول ممرضتي أنت أحسن حالا، وتحقرني بالمخدر، كن هادئا وجديرا بما سوف تحلم بعد قليل. رأيت طبيبي الفرنسي يفتح زنزانتي ويضربني بالعصا، يعاونه اثنان من شرطة الضاحية. رأيت أبي عائدا من الحج مغمى عليه مصابا بضربة شمس حجازية، يقول لرف ملائكة حوله أطفئوني. رأيت شبابا مغاربة يلعبون الكرة ويرمونني بالحجارة، عد بالعبارة واترك لنا أمنا يا أبانا الذي أخطأ المقبرة. رأيت روني شار يجلس مع هايدغر على بعد مترين مني، رأيتهما يشربان النبيذ ولا يبحثان عن الشعر، كان الحوار شعاعا وكان غد عابر ينتظر. رأيت رفاق الثلاثة ينتحبون وهم يخيطون لي كفنا بخيوط الذهب.
رأيت المعري يطرد نقاده من قصيدته، لست أعمى لأبصر ما تبصرون. رأيت المعري يطرد نقاده من قصيدته، لست أعمى لأبصر ما تبصرون، فإن البصيرة نور يؤدي إلى عدم أو جنون. رأيت بلادا تعانقني بأيد صباحية، كن جديرا برائحة الخبز، كن لائقا بظهور الرصيف، فما زال تنور أمك مشتعلا والتحية ساخنة كالرصيف. خضراء أرض قصيدتي خضراء، نهر واحد يكفي لأحمس للفراشة، آه يا أختي، ونهر واحد يكفي لإغواء الأساطير القديمة بالبقاء على جناح الصقر وهو يبدل الرايات والقمم البعيدة، حيث أنشأت الجيوش ممالك النسيان لي. لا شعب أصغر من قصيدته، ولكن السلاح يوسع الكلمات للموتى وللأحياء فيها، والحروف تلمع السيف المعلق في حزام الفجر، والصحراء تنقص بالأغاني أو تزيد. لا عمر يكفي كي أشد نهايتي لبدايتي، أخذ الرعاة حكايتي وتوغلوا في العشب فوق مفاتن الألقاب، وانتصروا على النسيان بالأبواق والسجع البشاع، وأورثوني بحة الذكرى على حجر الوداع ولم يعودوا. رعوية أيامنا، رعوية بين القبيلة والمدينة، لم أجد ليلا خصوصيا لهودجك المكلل بالسراب، وقلت لي ما حاجتي لاسمي بدونك، نادني، فأنا خلقتك عندما سميتني وقتلتني حين امتلكت الاسم. كيف قتلتني وأنا غريبة كل هذا الليل؟ أدخلني إلى غابات شهوتك، احتضني واعتصرني، واسفك العسل الزفافي النقي على قفير النحل، بعثرني بما ملكت يداك من الرياح، ولمني. فالليل يسلم روحه لك يا غريب، ولن تراني نجمة إلا وتعرف أن عائلتي ستقتلني بما إلا زورد، فهاتني ليكون لي وأنا أحطم جرتي بيدي حاضري السعيد. هل قلت لي شيئا يغير لي سبيلي؟ لم أقل، كانت حياتي خارجي، أنا من يحدث نفسه. وقعت معلقتي الأخيرة عن نخيلي، وأنا المسافر داخلي، وأنا المحاصر بالثنائيات، لكن الحياة جديرة بغموضها وبطائر الدوري. لم أولد لأعرف أنني سأموت، بل لأحب محتوياتي ظل الله، يأخذني الجمال إلى الجميل، وأحب حبك هكذا متحررا من ذاته وصفاته، وأنا بديلي، أنا من يحدث نفسه. من أصغر الأشياء تولد أكبر الأفكار، والإيقاع لا يأتي من الكلمات بل من وحدة الجسدين في ليل طويل. أنا من يحدث نفسه،
أنا من يحدث نفسه ويروض الذكرى، أأنت أنا؟ وثالثنا يرفرف بيننا لا تنسياني دائما. يا موتنا خذنا إليك على طريقتنا، فقد نتعلم الإشراق. لا شمس ولا قمر علي، تركت ظلي عالقا بغصون أوسجة فتف بي المكان وطار بي روح الشرور. أنا من يحدث نفسه. يا بنت ما فعلت بك الأشواق؟ إن ريح تسقلنا وتحملنا كرائحة الخريف. نضجت يا امرأتي على عكازتين، بوسعك الآن الذهاب على طريق دمشق واثقة من الرؤيا. ملاك حارس وحمامتان ترفرفان على بقية عمرنا، والأرض عيد، الأرض عيد الخاسرين، ونحن منهم. نحن من أثر النشيد الملحمي على المكان، كريشة النسر العجوز ثيابنا في الريح. كنا طيبين وزاهدين بلا تعاليم المسيح، ولم نكن أقوى من الأعشاب إلا في ختام الصيف. أنت حقيقتي وأنا سؤالك، لم نرد شيئا سوى اسمينا. وأنت حديقتي وأنا ظلالك عند مفترق النشيد الملحمي، ولم نشارك في تدابير الإلهات اللواتي كنا يبدأن النشيد بسحرهن وكيدهن، وكنا يحملن المكان على قرون الوعل من زمن المكان إلى زمان آخر. كنا طبيعيين. لو كانت نجوم سمائنا أعلى قليلا من حجارة بئرنا، والأنبياء أقل إلحاحا، فلم يسمع مدائحنا الجنود. خضراء خضراء أرض قصيدتي خضراء، يحملها الغنائيون من زمن إلى زمن كما هي في خصوبتها. ولي منها تأمل نرجس في ماء صورته، ولي منها وضوح الظل في المترادفات ودقة المعنى، ولي منها تشابه في كلام الأنبياء على سطوح الليل، لي منها حمار الحكمة المنسي فوق التل يسخر من خرافتها وواقعها، ولي منها احتقان الرمز بالأضداد لا التجسيد يرجعها من الذكرى ولا التجريد يرفعها إلى الإشراقة الكبرى، ولي منها أنا الأخرى تدون في مفكرة الغنائيين يومياتها. إن كان هذا الحلم لا يكفي، فلي سهر بطولي على بوابة المنفى، ولي منها صدى لغتي على الجدران يكشط ملحها البحري حين يخذلني قلب لدود. أعلى من الأغوار كانت حكمتي، إذ قلت للشيطان لا لا تمتحني، لا تضعني في الثنائيات، واتركني كما أنا زاهدا برواية العهد القديم وصاعدا نحو السماء. هناك مملكتي، خذ التاريخ يا ابن أبي، خذ التاريخ واصنع بالغرائز ما تريد. ولي السكينة، حبة القمح الصغيرة سوف تكفينا أنا وأخي العدو، فساعتي لم تأتي بعد ولم يحن وقت الحصاد،
علي أن ألج الغياب وأن أصدق أولا قلبي وأتبعه إلى خان الجليد. وساعتي لم تأتي بعد، لعل شيئا في ينبذني، لعلي واحد غيري. فلم تنضج كروم الدين حول ملابس الفتيات بعد، ولم تلدني ريشة العنقاء، لا أحد هنالك في انتظاري، جئت قبل وجئت بعد، فلم أجد أحدا يصدق ما أرى. أنا من رأى وأنا البعيد، أنا البعيد. من أنت يا أنا في الطريق اثنان نحن، من أنت يا أنا في الطريق اثنان نحن وفي القيامة واحد. خذني إلى دور التلاشي كي أرى سيرورتي في صورة الأولى، فمن سأكون بعدك يا أنا؟ جسدي ورائي أم أمامك؟ من أنا يا أنت؟ كونني كما كونتك، ادهني بزيت اللوز، كللني بتاج الأرز، واحملني من الوادي إلى أبدية بيضاء، علمني الحياة على طريقتك، اختبرني ذرة في العالم العلوي، ساعدني على ضجر الخلود، وكن رحيما حين تجرحني وتبزغ من شرايين الورود. لم تأتي ساعتنا، فلا رسل يقيسون الزمان بقبضة العشب الأخير، قد استدار، ولا ملائكة يزورون المكان ليترك الشعراء ماضيهم على الشفق الجميل ويفتحوا غدهم بأيديهم. فغني يا إلهتي الأثيرة، يا إلهتي الأثيرة، يا عنات قصيدة الأولى عن التكوين ثانية. فقد يجد الرواة شهادة الميلاد للصفصاف في حجر خريفي، وقد يجد الرعاة البئر في أعماق أغنية، وقد تأتي الحياة فجاءة للعازفين عن المعاني من جناح فراشة علقت بقافية. فغني غني يا إلهتي الأخيرة يا عنات، أنا الطريدة والسهام، أنا الكلام، أنا المؤذن والمؤذن والشريد. ما قلت للطلب الوداع، فلم أكن ما كنت إلا مرة، ما كنت إلا مرة تكفي لأعرف كيف ينكسر الزمان كخيمة البدوي في ريح الشمال، وكيف ينفطر المكان ويرتدي الماضي نثار المعبد المهجور. يشبهني كثيرا كل ما حولي ولم أشبه هنا شيئا، كأن الأرض ضيقة على المرضى الغنائيين، أحفاد الشياطين المساكين المجانين الذين إذا رأوا حلما جميلا لقنوا الببغاء شعر الحب وانفتحت أمامهم الحدود. وأريد أن أحيا، أريد أن أحيا، فلي عمل على ظهر السفينة، لا لأنقذ طائرا من جوعنا أو من دوار البحر، بل لأشاهد الطوفان عن كثب. وماذا بعد؟ ماذا يفعل الناجون بالأرض العتيقة؟ هل يعيدون الحكاية؟ ما البداية؟ ما البداية؟ ما النهاية؟ لم يعد أحدا من الموتى ليخبرنا الحقيقة. أيها الموت، انتظرني خارج الأرض، انتظرني في بلادك، ريثما ألهي حديثا عابرا مع ما تبقى من حياتي قرب خيمتك انتظرني، ريثما ألهي قراءة طرفة ابن العبد. وأريني الوجوديون باستنزاف كل هليهة حرية وعدالة ونبيذ آلهة. فيا موت انتظرني ريثما ألهي تدابير الجنازة في الربيع الهش، حيث ولدت، حيث سأمنع الخطباء من تكرار ما قالوا عن البلد الحزين
وعن صمود التين والزيتون في وجه الزمان وجيشه. سأقول صبوني بحرف النون حيث تعب روحي صورة الرحمن في القرآن. سأقول صبوني بحرف النون حيث تعب روحي صورة الرحمن في القرآن، وانشوا صامتين معي على خطوات أجدادي ووقع الناي في أزلي، ولا تضعوا على قبر البنفسج فهو زهر المحبطين يذكر الموتى بموت الحب قبل أوانه. وضعوا على التابوت سبع سنابل خضراء إن وجدت، وبعض شقائق النعمان إن وجدت، وإلا فاتركوا ورد الكنائس للكنائس. أيها الموت انتظر حتى أعد حقيبتي، فرشاة أسناني وصابوني وماكنة الحلاقة والكولونيا والثياب. هل المناخ هناك معتدل؟ وهل تتبدل الأحوال في الأبدية البيضاء أم تبقى كما هي في الخريف وفي الشتاء؟ وهل كتاب واحد يكفي لتسليتي مع اللاوقت أم أحتاج مكتبة؟ وما لغة الحديث هناك؟ دارجة بكل الناس أم عربية فصحى؟ ويا موت انتظر حتى أستعيد صفاء ذهني في الربيع وصحتي لتكون صيادا شريفا لا يصيد الظبي قرب النبع. فلتكن العلاقة بيننا ودية وصريحة، لك أنت ما لك من حياتي حين أملأها، ولي منك التأمل في الكواكب. لم يمت أحد تماما، تلك أرواح تغير شكلها ومقامها. فاجلس فاجلس على الكرسي، فاجلس على الكرسي، ضع أدوات صيدك تحت نافذتي، وعلق فوق باب البيت سلسلة المفاتيح الثقيلة. لا تحدق يا قوي إلى الشرايين لترصد نقطة الضعف الأخيرة. أنت أقوى من نظام الطب، أقوى من جهاز تنفسي، أقوى من العسل القوي، ولست محتاجا لتقتلني إلى مرضي. فكن أسمى من الحشرات، كن من أنت شفافا بريدا واضحا للغيب، كن كالحب عاصفة على شجر، ولا تجلس على عتباتك الشحال أو جاب الضرائب. لا تكن شرطية سير في الشوارع، كن قويا ناصع الفولاذ، واخلع عنك أقنعة الثعالب. كن كن فروسيا بهيا كامل الضربات. قل ما شئت من معنى إلى معنى أجيء، هي الحياة سيولة وأنا أكثفها وأعرفها بسلطاني وميزاني. ويا موت انتظر واجلس على الكرسي، خذ كأس النبيذ ولا تفاوضني، فمثلك لا يفاوض أي إنسان، ومثلي لا يعارض خادم الغريب. استرح، فلربما أنهبت هذا اليوم من حرب النجوم، فمن أنا لتزورني؟ ألديك وقت لاختبار قصيدتي؟ لا، ليس هذا الشأن شأنك،
أنت مسؤول عن الطيني في البشرية، لا عن فعله أو قوله. هزمتك يا موت الفنون جميعها. هزمتك يا موت الفنون جميعها. هزمتك يا موت الأغاني في بلاد الرافدين. مسلة المصري، مقبرة الفراعنة، النقوش على حجارة معبد هزمتك وانتصرت وأخلف منك مائنك الخلود. فاصنع بنا واصنع بنفسك ما تريد. وأنا أريد أن أحيا، فلي عمل على جغرافيا البركان من أيام لوط إلى قيامة هيروشيما، واليابان هو اليابان. كانني أحيا هنا أبدا وبي شبق إلى ما لست أعرف، قد يكون الآن أبعد، قد يكون الأمس أقرب والغد الماضي، ولكني أشد الآن من يده ليعبر قربي التاريخ للزمن المدور مثل فوضى الماعز الجبلي. هل أنجو غدا من سرعة الوقت الإلكتروني؟ أم أنجو غدا من بطء قافلتي على الصحراء؟ لي عمل بآخرتي كأني لن أعيش غدا، ولي عمل بيوم حاضر أبدا إذا أصغي على مهل لصوت النمل في قلبي. أعينوني على جلدي وأسمع صرخة الحجر الأسيرة، حرروا جسدي وأبصر في الكمنجة هجرة الأشواق من بلد ترابي إلى بلد سماوي، وأقبض في يد الأنثى على أبد الأليف. خلقت ثم عشقت ثم زهقت ثم أفقت في عشب على قبر يدل علي من حين إلى حين. فما نفع الربيع السمح إن لم يؤنس الموتى ويكمل بعدهم فرح الحياة ونظرة النسيان. تلك طريقة في فك لغز الشعر، شعري العاطفي على الأقل، وما المنام سوى طريقتنا الوحيدة في الكلام. ويا أيها الموت التمس واجلس على بلور أيامي كأنك واحد من أصدقاء الدائمين، كأنك المنفي بين الكائنات، وحدك المنفي. لا تحيا حياتك، ما حياتك غير موتي. لا تعيش ولا تموت، وتخطف الأطفال من عطش الحليب إلى الحليب، ولم تكن طفلا تهز له الحساسين السريرة، ولم يداعبك الملائكة الصغار ولا قرون الأيل الساري كما فعلت بنا نحن الضيوف على الفراشة. وحدك المنفي يا مسكين، لا امرأة تضمك بين نهديها، ولا امرأة تقاسمك الحنين إلى اقتصاد الليل باللفظ الإباحي المرادف لاختلاط الأرض فينا بالسماء، ولم ترد ولدا يجيئك ضارعا أبتي أحبك. وحدك المنفي يا ملك الملوك، ولا مديح لطول جارك، لا صقور على حصانك، لا لآلئ حول تاجك. أيها العاري من الرايات والبوق المقدس، كيف تمشي هكذا من دون حراس وجوقة منشدين كمشية البص الجبان، وأنت من أنت المعظم عاهد الموت القوي وقائد الجيش الأشوري العنيد
فاصنع بنا واصنع بنفسك ما تريد. وأنا أريد أن أحيا وأن أنساك، أن أنسى علاقتنا الطويلة، لا لشيء بل لأقرأ ما تدونه السماوات البعيدة من رسائل. كلما أعددت نفسي لانتظار قدومك زدت ابتعادا، كلما قلت ابتعد مني لأكمل دورة الجسدين في جسد يفيض ظهرت ما بيني وبيني سافرا. لا تنس موعدا، متى؟ في ذروة النسيان، حين تصدق الدنيا وتعبد خاشعا خشب الهياكل والرسوم على جدار الكهف، حيث تقول آثاري أنا وأنا ابن نفسي. أين موعدنا؟ أتأذن لي بأن أختار مقفا عند باب البحر؟ لا، لا تقترب يا ابن الخطيئة يا ابن آدم من حدود الله، لم تولد بشرا. كن صديقا طيبا يا موت، كن معنا ثقافيا لأدرك كنه حكمتك الخبيئة. ربما أسرعت في تعليم قابيل الرماية، ربما أبطأت في تدريب أيوب على الصبر الطويل، وربما أسرجت لي فرسي لتقتلني على فرسي. كأني عندما أتذكر النسيان تنقذ حاضري لغتي، كأني حاضر أبدا، كأني طائر أبدا، كأني مذ عرفتك أدمنت لغتي هشاشتها على عرباتك السوداء أعلى من غيوم النوم، أعلى عندما يتحرر الإحساس من عبء العناصر كلها. فأنا وأنت على طريق الله صوفيان محكومان بالرؤية ولا يريان. عد يا موت وحدك سالما، فأنا طريق ها هنا في لا هنا أو لا هناك، وعد إلى من فات وحدك، عد إلى أدوات صيدك وانتظرني عند باب البحر. هيئ لي نبيذا أحمرا للاحتفال بعودتي لعيادة الأرض المريضة، لا تكن فظا غليظ القلب، لن آتي لأسهر منك أو أمشي على ماء البحيرة في شمال القلب، لكني وقد أغويتني أهملت خاتمة القصيدة، لم أزف إلى أبي أمي على فرسي، تركت الباب مفتوحا لأندلس الغنائيين، واخترت الوقوف على سياج اللوز والرمان. أنفض عن عباءة جدي العالي خيوط العنكبوت، وكان جيش أجنبي يعبر الطرق القديمة ذاتها ويقيس أبعاد الزمان بآلة الحرب القديمة ذاتها. يا أيها الموت انتظرني عند باب البحر في مقهى الرومانسيين، لم أرجع وقد طاشت سهامك مرة إلا لأودع داخلي في خارجي وأوزع القمح الذي امتلأت به روحي على الشحرور حتى على يدي وكاهلي، وأوزع الأرض التي تمتص لي ملحا وتنثرني حشيشا للحصان وللغزالة. فانتظرني ريثما أنهي زيارتي القصيرة للمكان وللزمان، ولا تصدقني أعود ولا أعود وأقول شكرا للحياة، ولم أكن حيا ولا ميتا، ووحدك كنت وحدك يا وحيد. تقول ممرضتي كنت تهدي كثيرا وتصرخ، يا قلب يا قلب خذني إلى دورة الماء. ما قيمة الروح إن كان جسمي مريضا ولا يستطيع القيام بواجبه الأولي؟
فيا قلب، يا قلب أرجع خطايا إلي لأمشي إلى دورة الماء وحدي. نسيت ذراعي ساقي والركبتين وتفاحة الجاذبية، نسيت وظيفة قلبي وبستان حواء في أول الأبدية، نسيت وظيفة عضوي، نسيت التنفس من رئتي، نسيت الكلام، أخاف على لغتي، فاتركوا كل شيء على حاله وأعيد الحياة إلى لغتي. تقول ممرضتي كنت تهذي كثيرا وتصرخ بي قائلا لا أريد الرجوع إلى أحد، لا أريد الرجوع إلى بلد بعد هذا الغياب الطويل، أريد الرجوع فقط إلى لغتي في أقاصي الهديل. تقول ممرضتي كنت تهذي طويلا وتسألني هل الموت ما تفعلين بي الآن أم هو موت اللغة؟ خضراء أرض قصيدتي خضراء عارية على مهل أدونها على مهل على وزن النوارس في كتاب الماء، أكتبها وأورثها لمن يتساءلون، لمن نغني حين تنتشر الملوحة في الندى. خضراء أكتبها على نفر السنابل في كتاب الحقل، قوتها امتلاء شاحب فيها وفي، وكلما صادقت أو أخيت سنبلة تعلمت البقاء من الفناء وضده. أنا حبة القمح التي ماتت لكي تخضر ثانية، وفي موتي حياة ما، كأني لا كأني لم يمت أحد هناك نيابة عني، فماذا يحفظ الموتى من الكلمات غير الشكر؟ إن الله يرحمنا ويؤنسني تذكر ما نسيت من البلاغة. لم ألد ولدا ليحمل موت والده، وآثرت الزواج الحر بين المفردات. ستعثر الأنثى على الذكر الملائم في جنوح الشعر نحو النفر، سوف تشب أعضائي على جميزة، ويصب قلبي ماءه الأرضي في أحد الكواكب. من أنا في الموت بعدي؟ من أنا في الموت قبلي؟ قال طيف هامشي كان أوزيروس مثلك، كان مثلي، وابن مريم كان مثلك، كان مثلي، بيد أن الجرح في الوقت المناسب يوجع العدم المريض ويرفع الموت المؤقت فكرة. من أين تأتي الشاعرية؟ من ذكاء القلب؟ أم من فطرة الإحساس بالمجهول؟ أم من وردة الحمراء في الصحراء؟ لا الشخصي شخصي ولا الكوني كوني. كأني لا كأني، كلما أصغيت للقلب امتلأت بما يقول الغيب، وارتفعت بي الأشجار من حلم إلى حلم أطير وليس لي هدف أخير. كنت أولد منذ آلاف السنين الشاعرية في ظلام أبيض الكتان، لم نعرف تماما من أنا فينا ومن حلمي. أنا حلمي كأني لا كأني، لم تكن لغتي تودع نفرها الرعوي إلا في الرحيل إلى الشمال. كلابنا هدأت وماعزنا توشح بالضباب على التلال، وشج سهم طائش وجه اليقين. تعبت من لغتي تقول ولا تقول على ظهور الخيل،
ماذا يصنع الماضي بأيام امرئ القيس الموزع بين قافية وقيصر؟ كلما يممت وجهي شطر آلهتي هنالك في بلاد الأرجوان أضاءني قمر تطوقه عنات. سيدة الكناية في الحكاية لم تكن تبكي على أحد، ولكن من مفاتنها بكت. هل كل هذا السحر لي؟ هل كل هذا السحر لي وحدي؟ أما من شاعر عندي يقاسمني فراغ التخت في مجدي، ويقطف من سياج أنوثتي ما فاض من وردي؟ أما من شاعر يغوي حليب الليل في نهدي؟ أنا الأولى، أنا الأخرى، وحدي زاد عن حدي، وبعدي تركض الغزلان في الكلمات لا قبلي ولا بعدي. سأحلم لا لأصلح مركبات الريح أو عقبا أصاب الروح، فالأسطورة اتخذت مكانتها المكيدة في سياق الواقعي، وليس في وسع القصيدة أن تغير ماضيا يمضي ولا يمضي، ولا أن توقف الزلزال، لكني سأحلم. ربما اتسعت بلاد لي كما أنا واحدا من أهل هذا البحر. كف عن السؤال الصعب، من أنا هاهنا؟ أأنا ابن أمي؟ لا تساورني الشكوك، ولا يحاصرني الرعاة أو الملوك، وحاضري كغدي معي، ومعي مفكرة الصغيرة. كلما حك السحابة طائر دونت، فك الحلو أجنحتي. أنا أيضا أطير، فكل حي طائر، وأنا أنا لا شيء آخر. واحد من أهل هذا السهل، في عيد الشعير أزور أطلال البهية مثل وشم في الهوية، لا تبددها الرياح ولا تؤبدها. وفي عيد الكروم أعب كأسا من نبيذ الباعة المتجولين، خفيفة روحي وجسمي مثقل بالذكريات وبالمكان. وفي الربيع أكون خاطرة لسائحة ستكتب في بطاقات البريد على يسار المسرح المهجور سوسنة وشخص غامض، وعلى اليمين مدينة عصرية. وأنا أنا لا شيء آخر، لست من أتباع روما الساهرين على دروب الملح، لكني أسدد نسبة مئوية من ملح خبزي مرغما، وأقول وأنا أنا لا شيء آخر، لست من أتباع روما الساهرين على دروب الملح، لكني أسدد نسبة مئوية من ملح خبزي مرغما، وأقول للتاريخ زين شاحناتك بالعبيد وبالملوك الصاغرين، ومر، ما أحد يقول الآن لا. وأنا أنا لا شيء آخر، واحد من أهل هذا الليل، أحلم بالصعود على حصان فوق لأتبع الينبوع خلف التل. فاصعد يا حصان، لم نعد في الريح مختلفين، أنت فتوتي وأنا خيالك. فانتصب ألفا، فانتصب ألفا، وصفك البرق حفك بحاكم الشهوات أو ألف الصبا، واصعد تجدد وانتصب ألفا. توتر يا حصاني،
وانبسط ألفا ولا تسقط على السف الأخير كراية مهجورة في الأبجدية. لم نعد في الريح مختلفين، أنت كعلتي وأنا مزاجك خارج الركب المروض كالمطائر. فاندفع واحفر زماني في مكاني يا حصاني، فالمكان هو الطريق ولا طريق على الطريق سواك تنفعل الرياح. أضئ نجوما في السراب، أضئ غيوما في الغياب، وكن أخي ودليل برقي يا حصاني. ما تمت قبلي ولا بعدي على السف الأخير ولا معي، حدث إلى سيارة الإسعاف والموتى لعلي لم أزل حيا. سأحلم ولأصلح أي معنى خارجي، بيتين أرمم داخل المهجور من أثر الجفاة العاطفي. حفظت قلبي كله عن ظهر قلب، لم يعد متطفلا ومدللا، تكفيه حبة أسفرين لكي يلين ويستفيد. كأنه جاري غريب ولست طوع هوائه ونسائه، فالقلب يصدر كالحديد فلا يئن ولا يحن ولا يجن بأول مطر الإباحي الحنين، ولا يرن كعشب آبا من الجفاف. كان قلبي زاهد أو زائد عني كحرف الكاف في التشبيه، حين يجف ماء القلب تزداد الجماليات تجريدا وتدتفر العواطف بالمعاطف. كلما يمنت وجهي شطر أولى الأغنيات رأيت آثار القطاط على الكلام، ولم أكن ولدا سعيدا كي أقول الأمس أجمل دائما. لكن للذكرى يدين خفيفتين تهيجان الأرض بالحمى، وللذكرى روائح زهرة ليلية تبكي وتوقظ في دم المنفي حاجته إلى الإنشاد. كوني مرتقى شجري أجد زملي، ولست بحاجة إلا لقفقة نورس يتابع السفن القديمة. كم من الوقت قضى منذ اكتشفنا التوأمين الوقت والموت الطبيعي المرادف للحياة، ولم نزل نحيا كأن الموت يخطئنا، فنحن قادرين على التذكر، قادرون على التحرر، سائرون على خطى جلفامش الخضراء من زمن إلى زمن. هباء كامل التكوين يكسرني الغياب كجرة الماء الصغيرة، نام أنكيد ولم ينهض، جناحي نام ملتفا بحفلة ريش الطبي، آلهتي جماد الريح في أرض الخيال، ذراعي اليمنى عصا خشبية، والقلب مهجور كبئر جف فيها الماء فاتسع الصدى الوحشي. أنكيد خيالي لم يعد يكفي لأكمل رحلتي، لابد لي من قوة ليكون حلمي واقعيا. هات أسلحتي ألمعها بملح الدمع، هات الدمع أنكيد ليبكي الميت فينا الحي. ما أنا؟ من ينام الآن؟ أنكيد أنا أم أنت؟ آلهتي فقبض الريح، فانهض بي بكامل طيشك البشري واحلم بالمساواة القليلة بين آلهة السماء وبيننا. نحن الذين نعمر الأرض الجميلة بين الدجلة والفرات ونحفظ الأسماء،
كيف مللتني يا صاحبي وخذلتني، ما نفع حكمتنا بدون فتوة، ما نفع حكمتنا على باب المتاهي، خذلتني يا صاحبي فقتلتني، وعلي وحدي أن أرى وحدي مصائرنا، ووحدي أحمل الدنيا على كتفي ثورا هائجا، وحدي أفتش شارد الخطوات عن أبديتي، لابد لي من حل هذا اللغز. أنكيد سأحمل عنك عمرك ما استطعت وما استطاعت قوتي وإرادتي أن تحملاك، فمن أنا وحدي؟ هباء كامل التكوين من حولي، ولكني سأسجد ظلك العاري على شجر النخيل، فأين ظلك؟ أين ظلك بعدما انكسرت جيوعه؟ قمة الإنسان هاوية، ظلمتك حين قومت فيك الوحش بامرأة فقدت حليبها فأنست واستسلمت بالبشري. أنكيد ترفق بي وعد من حيث مت لعلنا نجد الجواب، فمن أنا وحدي؟ حياة الفرد ناقصة، وينقصني السؤال فمن سأسأل عن عبور النهر؟ وانهض يا شقيق الملح واحملني وأنت تنام، فتدري لأنك نائم فانهض، كفى نوما، تحرك قبل أن يتكاثر الحكماء حولك الثعالب، كل شيء باطل، فاغنم حياتك مثل ما هي برهة حبلى بسائلها، وللعشب المقطر عش ليومك لا لحلمك، كل شيء زائل، فاحذر غدا وعش الحياة الآن في امرأة تحبك، عش لجسمك لا لوهمك، وانتظر ولدا سيحمل عنك روحك، فالخلود هو التناسل في الوجود، وكل شيء باطل أو زائل أو زائل أو باطل. من أنا؟ أناشيد الأناشيد أم حكمة الجامع؟ وكلانا أنا، وأنا شاعر وملك وحكيم على حافة البئر، لا غيمة في يدي ولا أحد عشر كوكبا على معابر، ضاق بي جسدي، ضاق بي أبدي، وغدي جالس مثل تاج الغبار على مقعدي، باطل باطل الأباطيل باطل، كل شيء على البسيطة زائل، أرياح شمالية ورياح جنوبية، تشرق الشمس من ذاتها، تغرب الشمس في ذاتها، لا جديد إذن، والزمن كان أمس سدى في سدى، الهياكل عالية والسنابل عالية، والسماء إذا انخفضت مطرت، والبلاد إذا ارتفعت أقفرت، كل شيء إذا زاد عن حده صار يوما إلى ضده، والحياة على الأرض ظل لما لا نرى، باطل باطل الأباطيل باطل، كل شيء على البسيطة زائل، 1400 مركبة، 12000 فرس تحت اسمي المذهبة من زمن نحو آخر، عشت كما لم يعش شاعر ملكا وحكيما، هرمت صعمت من المجد، لا شيء ينقصني، ألهذا إذن كلما ازداد علمي تعاظم همي، فما أورشليم وما العرش، لا شيء يبقى على حاله،
للولادة وقت، وللموت وقت، وللصمت وقت، وللنطق وقت، وللحرب وقت، وللصلح وقت، وللوقت وقت، ولا شيء يبقى على حاله. كل نهر سيشربه البحر، والبحر ليس بملآن، لا شيء يبقى على حاله. كل حي يسير إلى الموت، والموت ليس بملآن، لا شيء يبقى سوى اسم المذهب بعد سليمان كان. فماذا سيفعل موتى بأسمائهم؟ هل يضيء الذهب ظلمة الشاسعة، أم نشيد الأناشيد والجامعة؟ باطل باطل الأباطيل باطل، كل شيء على البسيطة زائل. مثلما صار المسيح على البحيرة، سرت في رؤياي، لكني نزلت عن الصليب لأنني أخشى العلو ولا أبشر بالقيامة. لم أغير غير إيقاعي لأسمع صوت قلبي واضحا، للملحميين النسور ولي أنا طوق الحمامة، نجمة مهجورة فوق السطوح، وشارع متعرج يفضي إلى ميناء عكا ليس أكثر أو أقل. أريد أن ألقي تحيات الصباح علي حيث تركتني ولدا سعيدا. لم أكن ولدا سعيد الحظ يومئذ، ولكن المسافة مثل حدادين ممتازين تصنع من حديد تافه قمرا. أتعرفني؟ سألت الظل قرب السور، فانتبهت فتاة ترتدي نارا وقالت: هل تكلمني؟ فقلت: أكلم الشرح القرين. فتمتمت: مجنون ليلى آخر يتفقد الأطلال. وانصرفت إلى حانوتها في آخر السوق القديمة. ها هنا كنا، وكانت نخلتان تحملان البحر بعض رسائل الشعراء. لم نكبر كثيرا يا أنا، فالمنظر البحري والسور المدافع عن خسارتنا ورائحة البخور تقول ما زلنا هنا حتى لو انفصل الزمان عن المكان. لعلنا لم نفترق أبدا. أتعرفني؟ بكى الولد الذي إن مت انتبهت، لدي ما يكفي من الماضي وينقصني غد. سأسير في الدرب القديم على خطاي على هواء البحر، وامرأة تراني تحت شرفتها، ولم أملك من الذكرى سوى ما ينفع السفر الطويل. وكان في الأيام ما يكفي من الغد، كنت أصغر من فراشاتي ومن غمازتي. خذ النعاس وخبئيني في الرواية والمساء العاطفي، وخبئيني تحت إحدى النخلتين، وعلميني الشعر قد أتعلم التجوال في أنحاء هومر، قد أضيف إلى الحكاية وصف عكا، أقدم المدن الجميلة أجمل المدن القديمة، علبة حجرية يتحرك الأحياء والأموات في صلصالها كخلية النحل السجين، ويضربون عن الزهور ويسألون البحر عن باب الطوارئ كلما اشتد الحصار. وعلميني الشعر قد تحتاج بنت ما إلى أغنية لبعيدها. خذني ولو قصرا إليك
وضع منامي في يديك فيذهبان إلى الصدى متعانقين كأنني زوجت ظبيا شاردا لغزالة وفتحت أبواب الكنيسة للحمام. وعلميني الشعر من غزلت قميص الصوف وانتظرت أمام الباب أولى بالحديث عن المدى وبخيبة الأمل. المحارب لم يعد أو لن يعود، فلست أنت من انتظرت. ومثلما سار المسيح على البحيرة سرت في رؤياي، لكني نزلت عن الصليب لأنني أخشى العلو ولا أبشر بالقيامة. لم أغير غير إيقاعي لأسمع صوت قلبي واضحا للملحميين النصور، ولي أنا فوق الحمامة نجمة مهجورة فوق السطوح وشارع يفضي إلى البيناء. هذا البحر لي، هذا الهواء الرطب لي، هذا الرصيف وما عليه من خطايا وسائل المنوي لي، ومحطة الباص القديمة لي، ولي شبحي وصاحبه، وآنية النحاس وآية الكرسي، والمفتاح لي، والباب والحراس والأجراس لي، لي حذوة الفرس التي طارت عن الأسوار لي، ما كان لي، وقصصة الورق التي انتزعت من الإنجيل لي، والملح من أثر الدموع على جدار البيت لي، واسمي، وإن أخطأت لفظ اسمي بخمسة أحرف أفقية التكوين لي، مع متميم المتيم والميتم والمتمم ومضى، حاء الحديقة والحبيبة حيرتان وحسرتان، ميم المغامر والمعد المستعد لموته الموعود منفيا مريض المشتهى، واسمي، وإن أخطأت لفظ اسمي بخمسة أحرف أفقية التكوين لي، ميم المتيم والميتم والمتمم ما مضى، حاء الحديقة والحبيبة حيرتان وحسرتان، ميم المغامر والمعد المستعد لموته الموعود منفيا مريض المشتهى، واو الوداع الوردة الوسطى، ولاء للولادة أينما وجدت، ووعد الوالدين دال الدليل الدرب، دمعة دارة درست، ودوري يدللني ويدميني، وهذا الاسم لي ولأصدقائي، وهذا الاسم لي ولأصدقائي أينما كانوا، ولي جسدي المؤقت حاضرا أم غائبا، متران من هذا التراب سيكفيان الآن، لي متر و75 سنتيمترا، والباقي لزهر فوضوي اللون يشربني على مهل، ولي ما كان لي أمسي وما سيكون لي غدي البعيد، وعودة الروح الشريد كان شيئا لم يكن، وكان شيئا لم يكن، جرح طفيف في ذراع الحاضر العبثي، والتاريخ يسخر من ضحاياه ومن أبطاله، يلقي عليهم نظرة ويمر. هذا البحر لي، هذا الهواء الرطب لي، واسمي، وإن أخطأت لفظ اسمي على التابوت لي، أما أنا وقد امتلأت بكل أسباب الغياب فلست لي، أنا لست لي، أنا لست لي.